الرحيم. الآن وصلنا لتمرين 6 من سلسلة تمارين التحولات السريعة والتحولات البطيئة. وهذا التمرين كيقول المتفاعل المحيط والتقدم الأقصى. إذا نمزج حجما V1 كيساوي 10 مليلتر من الماء الأكسجيني. إذا الماء الأكسجيني شنو خداو؟ V1 كيساوي 10 مليلتر وتركيزه المولي C1 كيساوي لنا 0.5 مول لتر موازن. ندورو المعطيات ديالنا باش كتصبح الأمور من بعد بسيطة. وحجما V2 من محلول يودور البوتاسيوم. إذا محلول يودور البوتاسيوم معلوم شنو قررنا عليه. إذا خداو منو الحجم V2 كيساوي 20 مليلتر والتركيز ديالو هو C2 كيساوي 1 مول لتر موازن. معطيات درجة الحرارة في الوسط التفاعلي هي 20 ولا هي 25 درجة سلسيوس. المزدوجتان المتدخلتان في التفاعل هما I2 I- هذه المزدوجة الأولى و H2 O2 H2O. أولا اكتب معادلة التفاعل الأكثر اختزال الذي يحدث عند مزج المحلولين باعتبار التفاعل كلي، ثم احسب تركيز M- عند نهاية التفاعل. حنا عندنا معادلة التفاعل الأكثر اختزال، قلنا عندنا مراحل باش كنكتبوها. إذا على أول حاجة نشوفو المزدوجات عطاوهم لنا، من بعد كل مزدوجة نحددو النوع اللي تفاعلت منها. إذا ناخدو المزدوجة الأولى، إذا I2 I- وعندنا المزدوجة الثانية المتفاعلة هي H2O2 H2O. مزيان. إذا شكون النوع اللي تفاعل من المزدوجة الأولى؟ إذا شنو خداو محلول يودور البوتاسيوم. محلول يودور البوتاسيوم الصيغة ديالو هي K+ زائد I-. إذا شكون النوع اللي درنا في المتفاعلات؟ هو I-. هذا اللي غيتفاعل مع من؟ مع الماء الأكسجيني، إذا هو H2O2. إذا كل مزدوجة الآن غادي نكتبو لها نفس المعادلة ديالها، ولكن نبداو بالمتفاعل يكون على اليسار. إذا I- غتتحول ل I2. نبداو الموازنة هذه. إذا نبداو بإي. شحال عندنا هنا ديال إي؟ وحدنا وحدة هنا جوج. إذا نضربو في جوج. ما عندناش أكسجين، ما عندناش الهيدروجين، ونمشيو للشحن. إذا عندي هنا جوج شحن سالبة وهنا ما عنديش. إذا هنا غنزيد جوج إلكترونات باش يوليو جوج شحن سالبة هنا وجوج شحن سالبة هنا. الآن نفس المعادلة ديال المزدوجة الثانية. المتفاعل هو الماء الأكسجيني H2O2. قلنا هذا كيتحول لعند H2O. إذا ما عنديش شي حاجة من غير الأكسجين والهيدروجين. مزيان. نمرو الأكسجين، عندنا هنا جوج ديال الأكسجين وهنا وحدة. إذا في الواقع خصني نزيد H2O، ولكن H2O مع H2O هي جوج مرات H2O. إذا هادشي اش غادي نمسح هنا. من بعد نمرو الهيدروجين، عندي هنا جوج الهيدروجين وهنا 4. إذا غنزيد هنا جوج ديال H+. من بعد نبقى نشوف نزيد الشحن. إذا هنا عندي زائد جوج وهنا صفر. إذا باش يولي هنا قد هنا نزيد هنا جوج شحن سالبة مع جوج شحن موجبة هي صفر. الآن غادي نجمعو هادو باش نلقاو المعادلة الحصيلة. المعادلة الحصيلة، وقلنا قبل ما نجمعو كيخصنا كتشرح واحد البوله حمراء شنو كتقول لك فيريفي عدد الإلكترونات. إذا هنا في هاد المعادلة عندي عدد الإلكترونات هو جوج، وفي هاد المعادلة عندي عدد الإلكترونات هو جوج. إذا ماشي إشكال نبداو الجميع مباشرة. عطينا عدد الإلكترونات كيتختزل وكنبقاو نكتبو المتفاعلات، كنجمعو المتفاعلات بوحدهم والنواتج بوحدهم. إذا جوج I- زائد H2O2 زائد جوج H+ كتعطينا I2 زائد جوج H2O. هذه المعادلة الحصيلة. قالك احسب تركيز M- عند نهاية التفاعل. إذا باش نحسبو كمية المادة ولا التركيز ديال شي نوع في الحالة النهائية كيخصنا ندوزو بالجدول الوصفي، لأنه هو اللي كيعطيني كمية المادة في مجموعة ديال الحالات. المعطيات كنجيب منها كمية المادة في الحالة البدئية، وإلا بغيتها كمية المادة في شي حالة معينة ولا في الحالة النهائية كيخصني نمشي ننشأ الجدول الوصفي للتفاعل. إذا لحساب I- غنديرو حساب I- غنديرو لننشئ الجدول الوصفي للتفاعل. إذا الجدول الوصفي ديال التفاعل حنا اتفقنا دابا على الهيئة ديالو. إذا قلنا
من الامور اللي غادي تضبطوها وغادي تكملوا الدروس ديالكم هو الجدول الوصفي. هذه هي الهيئه ديالو. عندنا هنايا كنكتبوا كميات الماده، هنا معادله تفاعل، هنا حاله تحول، هنا التقدم إكس، هنا الحالة البدئية حالة تحول، وهنا حالة نهائية التقدم صفر إكس ماكس. هنا كتكون معادلة التفاعل اللي عندنا، إذا جوج إي موان زائد أش دو أو دو زائد جوج أش بلس كتعطينا إي دو زائد جوج أش دوز. إذا بقيت كنقسم هاد الخانات بثلاثة اللي بقاو هنا مع الزائد ها هي، مع الزائد الثانية ها هي، مع السهم ها هو، مع بداية السهم باش كنفصل المتفاعلات عند النواتج، ومع الزائد ها هي. إذا الآن كل نوع ولات عندو خانة ديالو خاصة به كنسجلو فيها كمية المادة ديالو في داك الحالة اللي كتوافقها. إذا في الحالة البدئية كنكتبو إن إي ديال إي موان، هنا إن إي ديال أش دو أو دو. قلنا في تفاعلات عكس الاختزال هاد أش بلس كتجي في الوسط الحمضي كنوفرو باش يتم يوقع التفاعل وصافي. إذا هذا أش بلس كنديرو وافر، تقدرو ديرو إن إي ديال أش بلس ماشي إشكال. هذا باش كنكون خدامين في الوسط الحمضي هذا أش بلس وافر صفر صفر. إذا هنا الماء ماشي صفر، إذا الماء حتى هو قلنا في هاد المحاليل اللي غنخدمو بها حتى العام الدرس الثامن من الكيمياء كلها محاليل مائية. إذا هنا كمية المادة اللي غتبقى لي في حالة معينة هي كمية المادة اللي كتعطي في الأول ناقص المعامل مضروب في إكس. إذا هي إن إي ديال إي موان ناقص جوج إكس، هنا إن إي ديال أش دو أو دو ناقص شحال المعامل هنا واحد يعني ناقص إكس. هنا عندنا المعامل هو واحد اللي غتكون هنا إكس، هنا هادو نص السطر. إذا عندنا إكس ماكس، هنا إن إي ديال أش دو أو دو ناقص إكس ماكس، هنا إن إي ديال إي موان ناقص جوج إكس ماكس. إذا الآن شنو غنديرو؟ غنحاولو نحدو المتفاعل المحيط، لأن بغيتي تعرف كمية المادة في الحالة النهائية كيخص يكون عندك إكس ماكس، لأن هاد المقادير في الحالة النهائية كلهم عندهم علاقة باش بإكس ماكس. إذا خصنا نحدو إكس ماكس ونحدو كمية المادة البدئية ديال المتفاعلات. إذا نحدد كمية المادة البدئية للمتفاعلات. الضرب الأول إذا بالنسبة ل إي موان إن إي كمية المادة البدئية ديال إي موان. هنا شنو غنشوف؟ كنمشيو للمعطيات. إي موان جات في هاد المحلول. هاد المحلول شنو المعلومات اللي عطاونا؟ عطاونا الحجم ديالو والتركيز، وعطاونا الصيغة ديالو. إذا التركيز إي موان كيساوي لنا تركيز هاد المحلول كيساوي السي. علاش؟ لأن هنا في الرمز عندنا المعامل هو واحد. إذا التركيز إي موان كيساوي لنا السي جوج. إذا سي جوج في جوج، إذا الكمية إن إي ديال إي موان كيساوي لنا سي جوج في جوج. إذا كتساوي لنا سي جوج هي واحد في جوج هي 20 10 ناقص 3. إذا كتجينا هي جوج 10 ناقص جوج موان. الآن بالنسبة لعند المتفاعل التالي بالنسبة ل H2O2. إذا كمية المادة البدئية ديالو شنو غتكون؟ كنمشيو للمعطيات كنشوفو الماء الأكسجيني شنو عطاونا عليه؟ عطاونا الحجم والتركيز. إذا العلاقة اللي كتعطيني كمية المادة من الحجم والتركيز هي العلاقة هادي أن كتساوي لنا السي في. إذا التركيز تما هو سي واحد والحجم هو في واحد. إذا سي واحد كتساوي لنا 0.5 في 10 ناقص 3. إذا هي 5 في 10 ناقص 3 مول. إذا حددنا الآن كمية المادة البدئية شنو بقى لنا؟ بقى نحدو إكس ماكس. حنا باغيين شنو باغيين نحدو؟ باغيين نحدو كمية المادة الإي موان في الحالة النهائية، يعني نحسبو هادشي. إذا باش نحسبو هادشي خصني نكون عارف كمية المادة البدئية ونكون عارف إكس ماكس شحال هي. إذا لنحدد قيمة إكس ماكس. إذا هنا كنديرو احتمالات. الحالة الأولى إذا كان إي موان هو المحيط، شنو غيكون عندنا؟ هادشي كيساوي صفر، فإن إن إي ديال إي موان
ناقص جوج إكس ماكس واحد كتساوي صفر. يعني إكس ماكس واحد كتساوي لنا إن إي ديال إي موان مقسومة على جوج. إذا إن إي ديال إي موان هي هادي حسبناها جوج، إي موان هي هادي جوج في 10 أس ناقص جوج على جوج، إذا هي واحد في 10 أس ناقص جوج مول. الآن هنا الحالة الاحتمال الثاني، إذا كان H2O2 هو المحيط. اش كيعني هو المحيط؟ يعني كمية المادة ديالو في الآخر تساوي صفر، يعني هادشي مكتوب في هاد الخانة هذا خصو كيساوي صفر. إذا إن إي ديال H2O2 ناقص إكس ماكس جوج، إذا دابا مازال كنفترضو مازال معندناش إكس ماكس محدد، إذا القيمة اللي حسبناها في الأول سميناها إكس ماكس واحد، واللي كنحسبوها دابا نسميوها إكس ماكس جوج، وعاد منها غادي نختارو إكس ماكس الحقيقية لهاد التفاعل، لأن هادو مازال افتراضات. كتساوي لنا صفر، هذا كيعني بأن إكس ماكس جوج كتساوي لنا إن إي ديال H2O2، إذا كتساوي لنا شحال؟ إن إي ديال H2O2 هي هادي 5 في 10 أس ناقص 3 مول. هادي إكس ماكس جوج. إذا هادي 5 10 أس ناقص 3 وهادي 1 10 أس ناقص جوج، ما نقارنوهمش دابا، حتى ولا عندهم هادو الأس بحال بحال. إذا يا إما هادي ردها 10 أس ناقص 3 يا إما هادي ردها 10 أس ناقص جوج. مثلا بغينا نردو هادي 10 أس ناقص 3 غتجينا هي 10 في 10 أس ناقص 3. إذا 10 في 10 أس ناقص 3 وهادي 5 في 10 أس ناقص 3، إذا هادي أصغر قيمة، وبالتالي هادي هي إكس ماكس الحقيقية ديال التفاعل. بما أن إكس ماكس جوج أصغر من إكس ماكس واحد، فإن إكس ماكس ديال التفاعل هي كتساوي لنا إكس ماكس جوج كتساوي لنا 5 في 10 أس ناقص 3 مول. إذا الآن غادي نحسبو، إذا شكون اللي عطاني هاد القيمة هادي إكس ماكس جوج؟ إذا هذا هو المحيط، H2O2 هو المحيط. إذا H2O2 هو المتفاعل المحيط. إذا الآن غتبقى لنا، وبالتالي الآن الفينال كمية المادة النهائية ديال إي موان اش غتساوي لنا؟ إذا هي هادشي نحسبوه، إذا هي إن إي ديال إي موان ناقص جوج إكس ماكس، إذا كتساوي لنا إن إي شحال هي؟ حسبناها، إن إي ديالها هي جوج في 10 أس ناقص جوج ناقص 5 في 10 أس ناقص 3، إذا كتجينا هي 1.5 في 10 أس ناقص جوج مول. إذا هذه هي كمية المادة النهائية ديال أيونات بيودور إي موان. كيفاش تفسر تطور مظهر الخليط خلال التفاعل؟ إذا المعادلة الآن كنشوفو هنا النواتج، يعني مادام المظهر يعني راه شي حاجة مرئية كتوقع تما. شنو حاجة الظواهر المرئية؟ بحال شي اللون كيختفي، إذا نشوفو شي واحد من المتفاعلات هنا معروف باللون وديك الساعة اللون ديالو غادي يختفي، غنقدرو المظهر ديال الخليط غيبدا يتبدل. ولا شي واحد من النواتج هنا غادي يكون عنده معروف باللون وبالتالي فين غيبدا يتكون المحلول غيبدا ياخد داك اللون وهنا المظهر ديالو غيتغير. أو لا شي واحد من النواتج غيكون غاز وبالتالي غنلاحظوا بان التصاعد ديال الفقاعات. اذا هنا وغالبا فاش كيهضروا على تغير المظهر هنا كيكون كيقصدوا اللون. الا شفنا في النواتج كنلقاو بان التفاعل هذا كينتج اي 2، و اي 2 معروف باللون ديالو اللي كيتحول من الاصفر للبني، اللون ديالو البني، ولكن فاش كيكون خفيف في المحلول كيكون المحلول كيبان بحال اصفر، ومن بعد كيبدا الشده ديال اللون كتزيد حتى كيصبح بني. اذا يفسر شنو غنكتبو شنو خليط، كيف تفسر تطور مظهر الخليط خلال الزمن. إذا مظهر الخليط هذا السؤال 2 يتطور لون الخليط من الأصفر إلى البني
نتيجة تزايد كمية مادة ثنائي اليود I2 المتكون خلال هذا التفاعل. السؤال 3 قالك أنشئ جدول وصفي لتطور المجموعة. السؤال 3 قالك أنشئ الجدول الوصفي للتفاعل. إذا راح جاوبنا عليه السؤال السابق، لأن ما نقدروش نحددو كمية المادة في الحالة النهائية بلا ما تكون عندنا جدول وصفي. عقلها مزيان، ما نقدروش نحددو كمية المادة في الحالة النهائية بلا ما نديرو جدول وصفي. إلا ما كانتش عندنا شي معطيات واضحة إلا ما كانش عندنا شي معلومات واضحة في المعطيات، مثلا كتقول لها شحال تكون من هاد النوع ولا شحال اختفى. إلا ما كانش هادشي وهادشي ما عطاوهالناش هنا في هاد التمرين، إذا كان ضروري خصنا نديرو جدول وصفي. هنا كاين ارتباك في التمرين حيت أنه عطاونا في الأول داك السؤال اللي كيطلب جدول وصفي وعاد رجعو هما طلبوه لنا من بعد، ماشي إشكال. 3 قالك بين أن الماء الأكسجيني هو المتفاعل المحيد. إذا بيناه أن الماء الأكسجيني هو المتفاعل المحيد بيناه. نقدروا الآن هذا هو الجدول الوصفي، هذا نعتبره هو السؤال 3-1 وهذا غيكون هو السؤال 3-2. إذا كان باش نحدو المتفاعل المحيد كنحدو القيمة ديال إكس ماكس. المتفاعل اللي كيعطينا أقل قيمة ديال إكس ماكس كيكون هو المتفاعل المحيد. هذا اللي درناه هنا. إذا قلنا H2O2 هو اللي عطانا أصل القيمة ديال إكس ماكس وبالتالي اعتبرناه هو المتفاعل المحيد. ها هي فين جاوبت عليه. هذا الجواب ديال السؤال 2/3. الآن 3 استنتج كمية ثنائي اليود المتكون باعتبار أن التفاعل كلي. إذا 3 نجاوب من هنا. نجاوب من هنا. هذا هو المتفاعل المحيد. نجيو لهنا. قالك 3 استنتج كمية ثنائي اليود المتكون باعتبار أن التفاعل كلي. إذا 3 حساب N فينال ديال I2. إذا كمية N فينال I2 يعني كمية المادة اللي تكونات في الآخر. إذا غنمشيو ل I2 وغنشوفو في الحالة النهائية شحال مكتوب في هذا الخانة، مكتوب إكس ماكس. إذا كمية المادة هذا في الحالة النهائية هي إكس ماكس. إذا من خلال الجدول الوصفي لدينا N فينال ديال I2 كتساوي إكس ماكس. إذا الإكس ماكس لقيناها هي 15 ناقص 3 اللي كتساوي 15 ناقص 3 مول. السؤال الآن رابعا قالك نعيد نفس التجربة السابقة عند درجة الحرارة 20 درجة سلسيوس ويأخذ حجم وبأخذ حجم V2 كيساوي 20 مليلتر من محلول يودور بوتاسيوم. التركيز هو C2 كيساوي 0.5 مول. إذا هنا التجربة الثانية غادي يصبح التركيز قل يعني 0.5 مول ودرجة الحرارة الثانية غادي نخفضوها لعند 20 درجة. إذا خفضنا التركيز ديال يودور البوتاسيوم وخفضنا درجة الحرارة ديال المجموعة. واحد 4 بين أن كمية اليود المتكونة في النهاية هي نفسها المحصل عليها في التجربة السابقة. إذا كمية المادة في الحالة النهائية شكون كيحددها؟ كنا لاحظتو هنا كمية المادة في الحالة النهائية كتعلق بإكس ماكس وإكس ماكس شكون كيحددو لنا هو المتفاعل المحيد. إذا إلا غيرنا المعطيات المتفاعل المحيد غادي تغير إكس ماكس وبالتالي كمية المادة ديال النهائية ديال المتفاعل النواتج غتختلف. هذه اللي نتفقوا عليه. إلا ما غيرناش المتفاعل المحيد يعني إكس ماكس غيبقى كما هو. لا إكس ماكس تبقى عندها نفس القيمة وبالتالي كمية المادة في الحالة النهائية المتفاعلات غتبقى هي نفسها. عقل عليها مزيان. إذا فاش كنغيرو المعطيات المتفاعل المحيد الحالة النهائية كتأثر وفاش ما كنغيرو كمية المادة ولا التركيز ديال المتفاعل الأوفر يعني غير المحيد هنا كمية المادة المتفاعلات والنواتج في الحالة النهائية كتبقى هي نفسها. هنا غنشوف شكون هو المتفاعل المحيد. المتفاعل المحيد هو الماء الأكسجيني. بما أن الماء الأكسجيني موقعش فيه تغيير الإكس ماكس غتبقى هي نفسها وبالتالي غتحصلو على نفس كمية المادة ديال ثنائي اليود في الآخر. نكتبو لنا 4 1
بما أن الماء الأكسجيني هو المحيط، بما أن الماء الأكسجيني هو المحيط ولم يتم تغيير كمية مادته أو تركيزه، فإن قيمة إكس ماكس للمجموعة في الحالة الثانية، يعني في هذه الدراسة الثانية، في الحالة الثانية ستبقى هي نفسها إكس ماكس للمجموعة في الحالة الأولى. لأن ما تغيرش إكس ماكس مغاديش يتغير هذا السطر الاخر ديال الجدول كنخليه عندي إلا احتاجناه. إذا كان هذه ديال إي دو هي هذه أولى، وبما أن ان فينال ديال إي دو كتساوي لنا إكس ماكس، فإن ان فينال ديال إي دو كتساوي لنا القيمة اللي كانت عندنا 15.3 مول. جوج أربعة، هل يختلف الخليطان من حيث اللون عند نهاية التفاعل في التجربتين؟ شكون اللي مسؤول على اللون الخليط؟ شكون اللي مسؤول على اللون الخليط؟ هو ثنائي اليود. وقلنا بأن كمية المادة ديال ثنائي اليود اللي تكونت في التجربة الأولى هي نفسها كمية المادة ديال ثنائي اليود اللي غتكون في التجربة الثانية. إذا المظهر الخليط في الحالة النهائية ما غيوقع عليه حتى شي تغيير. نكتبوها عندنا هنايا. نكتبوها 4 جوج، بما أن لون الخليط بما أن ثنائي اليود هو المسؤول، بما أن ثنائي اليود هو المسؤول، بما أن ثنائي اليود هو المسؤول عن لون الخليط، وكمية مادته المتكونة في الحالة النهائية هي نفسها في تجربتين 1 و2، فإن لون الخليط في التجربة الثانية عند الحالة النهائية سيكون هو نفسه لون الخليط في تجربة 1 عند الحالة النهائية. 3 قد تفسر ماذا يحدث إذا وضعنا عند لحظة معينة أحد خليطين في ماء مثلج. لا هنا ماذا نسولكم هنا سؤال إضافي. إذا هنا قلنا بدلنا كمية الماء التركيز ديال هذا النوع هذا، وبدلنا درجة الحرارة، هبطنا التركيز وهبطنا درجة الحرارة، ولقينا بأن كمية المادة ديال ثنائي اليود اللي غتكون في الآخر بحال واللون الخليط غيكون بحال. شنو التأثير اللي هنا؟ هاد التغييرات اللي درنا شنو التأثير ديالها؟ هاد التركيز اللي خفضناه وهاد درجة الحرارة اللي خفضناه شنو المفعول ديالها غيكون؟ هنا بين قوسين هذا السؤال الإضافي، هو أن هادو واخا ما أثروش على الحالة النهائية غيأثروا على السرعة ديال التفاعل. علاش؟
لان درجه الحراره وتركيز المتفاعلات شفنا بانها عامل حركي. اذا بما اننا هنا خفضنا التركيز ديال المتفاعلات وخفضنا درجه الحراره، اذا التحول في المجموعه الثانيه غيكون ابطا من التحول في المجموعه الاولى، وبالتالي مثلا الا المجموعه الاولى وصلت للحاله النهائيه في 5 دقائق، الاخرى مثلا غادي تستغرق مثلا 7 دقائق ولا 8 ولا المهم واحد المده اكبر من 5 دقائق باش توصل للحاله النهائيه. اذا هنا تغيير في هذا المتفاعل الاوفر، تغيير في كميه الماده ولا في التركيز ديال المتفاعل الاوفر ما كيكونش عنده تاثير على الحاله النهائيه، ولكن كيكون عنده تاثير فاش؟ كيكون عنده تاثير على السرعه ديال المجموعه. نرجعوا للسؤال ديالنا 3-4. قد تفسر ماذا يحدث اذا وضعنا عند لحظه معينه احد الخليطين في الماء المثلج. إذا الماء المثلج عقل عليها مزيان، غتسمع الماء المثلج هذا كيدير جوج حوايج، كيدير تخفيف لان المحاليل اللي خدامين بها هي محاليل مائيه، وبالتالي بحال كنزيدو المذيب يعني كيدار تخفيف، والتخفيف كيؤدي الى انخفاض التركيز. والمثلج يعني تبريد، كيدير تبريد يخفض درجه الحراره، يعني درجه الحراره كتنخفض. اذا هنا كنلعبوا على جوج العوامل الحركيه، كنخفضوا درجه الحراره وكنهبطوا التركيز بحده. اذا هذا كيؤدي ان المجموعه الكيميائيه شنو غيوقع السرعه ديالها؟ السرعه ديالها غتباطأ، غتولي السرعه ديال المجموعه غتنخفض بحده، والمجموعه تقريبا كتوقف عن التطور. اذا عند في حاله وضع أحد الخليطين في الماء المثلج، فإن تركيز متفاعلات ودرجة حرارة المجموعة شنو يقال لهم؟ ستنخفض وستعرف انخفاضا حادا. ستعرف انخفاضا حادا، مما يؤدي إلى انخفاض سرعة تطور المجموعة. مازال ما هضرناش على السرعة الحجمية. إلى انخفاض سرعة المجموعة بحدة وتوقف تطورها. إذا هذه العملية هذه ديال إضافة الماء المثلج للخليط كتسمى عملية الغطس. دقيق ما قلناش نقول الاسم ديالها، ولكن هذه العملية ديال إضافة الماء المثلج للمجموعة الكيميائية كتسمى عملية الغطس، وهذه كنديروها باش نوقفوا تقريبا تطور المجموعة، حيت أن السرعة كتولي القيمة ديالها كتنخفض بحدة وكتوقف المجموعة عن التطور.